آمنوا من قبل ومن بعد ويومئذ يفرح المؤمنون بنصر الله ينصر من يشاء وهو العزيز الرحيم وعد الله لا يخلف الله وعد ولكن أكثر الناس لا يعلمون يعلمون ظاهرا من الحياة الدنيا وهم عن الآخرة هم غافلون أولم يتفكروا في أنفسهم ما خلق الله السماوات والأرض وما بينهما إلا بالحق وأجل مسمى وإن كثيرا من الناس بلقاء ربهم لكافرون أولم يسروا في الأرض فينظروا كيف كان عاقبة الذين من قبلهم وأشد منهم قوة وأثاروا الأرض وعمروها أكثر مما عمروها وجاءتهم رسل بالبينات فما كان الله ليظلمهم ولكن كانوا أنفسهم يظلمون ثم كان عاقبة الذين أساءوا السوء كذبوا بآيات الله وكانوا بها يستهزئون الله يبدأ الخلق ثم يعيده ثم إليه ترجعون ويوم تكون الساعة يبلس المجرمون ولم يكن لهم من شركائهم شفاعة وكانوا بشركائهم كافرين ويوم تقوم الساعة يومئذ يتفرقون فأما الذين آمنوا وعملوا الصالحات فهم في روضات يحبرون وأما الذين كفروا وكذبوا بآياتنا ولقاء الآخرة فأولئك في العذاب محضرون فسبحان الله إذا تمسون وحين تصبحون وله الحمد والحمد في السماوات والأرض وعشيا وحين تظهرون يخرج الحي من الميت ويخرج الميت من الحي ويخرج الأرض بعد موتها وكذلك تخرجون ومن آياته أن خلقكم من تراب ثم إذا أنتم بشر تنتشرون ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون ومن آيات خلق السماوات والأرض واختلاف ألسنتكم وألوانكم إن في ذلك لآيات للعالمين ومن آيات منامكم بالليل والنهار وابتغاؤكم من فضله إن في ذلك لآيات لقوم يسمعون ومن آيات ظهوركم البرق خوفا وطمعا وننزل من السماء ماء ويحيي الأرض بعد موتها إن في ذلك لآيات لقوم يأكلون ومن آيات أن تقوم السماء والأرض بالأمر ثم إذا دعاكم دعوة من الأرض إذا أنتم تخرجون ولو من في السماوات والأرض لو قانتون وهو الذي يبدأ الخلق ثم يعيد وهو أكوان عليه وله مثل الأعلى في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم ضرب لكم مثلا من أنفسكم هل لكم من ملكت أيمانكم من شركاء ما رزقنا وأنتم في سواء تخافونه كفيك خيفتكم أنفسكم كذلك نفصل الآيات لقوم يأكلون بل اتبع الذين ظلموا أهواءهم بغير علم فمن يهدي من أضل الله وما له من ناصرين فأقم وجهك للدين الحنيف صراط الله الذي فطر الناس